السلام عليكم. اليوم سنلخص لكم كتاب 25 مهارة في التسويق لا يعلمك إياها أحد لستيفن شيفمان، دار الفراشة للطباعة والنشر والتوزيع. إذا كنت تعمل في حقل المبيعات فلا بد أنك ستجد في هذا الكتاب الصغير كنزا من المعلومات الجديدة والمهمة. من هو ستيفن شيفمان؟ أهم مدرب في مجال التسويق في الشركات الأمريكية، عمل مع أهم الشركات والمؤسسات مثل AT&T، Chemical Bank، Information System، شيتر بيتر، موتورولا. له مؤلفات حققت أعلى المبيعات في العالم. المهارة الأولى: تجنبوا النصائح السيئة عبر الإنترنت. من السهل جدا إنشاء موقع إلكتروني، ولأن هذه المواقع كثيرة من الصعب إيجاد موقع يحتوي معلومات موثوقة ومفيدة للعاملين في مجال المبيعات. مارسوا الحرص في تقبلكم النصائح التي تتلقونها عبر الإنترنت. المهارة الثانية: استغلوا المناسبات المقامة في الشركة لتوطيد مسار العلاقة مع الزبون. قوموا بتوجيه دعوات إلى زبائنكم وعملائكم غير النشطين لحضور المناسبات المقبلة في شركتكم. المهارة الثالثة: توقفوا عن صرف جهدكم على الأشخاص الذين لا يرغبون في الواقع بالعمل معكم، وابدأوا بالاهتمام بالأشخاص الموافقين. المهارة الرابعة: استغلوا تأثير عبارة "لم أتوقع ذلك". يمكن لمفهوم السماح بتصحيحكم أن يشكل استراتيجية فعالة لجمع المعلومات، مثل قول "لم أتوقع سماع هذا"، أود أرجو مساعدتي بإرشادي إلى حيث أخطأت، أو يبدو لي أن كذا وكذا يشكل أولوية عندك. استخدموا هذه الاستراتيجية لدفع الزبون المحتمل إلى الاستجابة، وعلى الأرجح سيمكنكم هذا من رسم حدود لسير العلاقة معه وكيفية تقدمها. المهارة الخامسة: احترسوا من جمعة ارتداء الأزياء غير الرسمية. لا تفكروا أبدا بحضور لقاء مع زبون محتمل مرتدين ثيابا غير رسمية. المهارة السادسة: قوموا بطرح أسئلة جوهرية عن أفضل عملائكم. بطرحكم لهذه الأسئلة سوف تكونوا قادرين على تحديد مشروع جديد وكسبه ضمن قائمة عملائكم الرئيسية، وبالتالي زيادة حصتكم النسبية في السوق. المهارة السابعة: اكتشف ما الذي تغير. اسأل زبونك المحتمل أسئلة فعلية تركز على الشيء الذي تغير في حياته. الأسئلة الواقعية تلقي الضوء على حاجات الشخص أو الأمر الذي يفعله الآن بهدف له، أو الذي فعله في السابق، مثل طرح سؤال التالي: أود أن أسألك بداعي الفضول فقط، ما الذي دفعك لتتصل بنا؟ هو سؤال يمثل استراتيجية فعالة للبائعين ولأي شخص يتعامل مع الزبائن. المهارة الثامنة: استعمال البريد الإلكتروني بذكاء. استعمال برنامج تدقيق الإملائي. ثانيا، راجعوا محتوى موضوع الرسالة جيدا قبل إرسالها. ثالثا، لا تكتبوا جميع الحروف في رسالتكم الإلكترونية بشكل واحد أو حجم واحد. رابعا، احفظوا ارشفوا الرسائل التي تحتاجونها لسجلاتكم وقوموا بحذف فيما تبقى. خامسا، استعملوا عنوانا واضحا وموجزا ومغريا لرسالتكم الإلكترونية. سادسا، أدرجوا أسماءكم وكيفية الاتصال بكم عند إرسال أو الرد على رسائلكم الإلكترونية. سابعا، تفقدوا بريدكم الإلكتروني بشكل دائم. ثامنا، احموا سرية عنوان مستلم البريد الإلكتروني عند إرسال معلومات تتعلق بتسويق السلع لمجموعة كبيرة من المرسل إليهم. تاسعا، تجنبوا إرسال الردود متسرعة الاستفسارات تتلقونها عبر البريد الإلكتروني. عاشرا، فكر مريا، لا ترسل بريدا إلكترونيا وأنت غاضب. المهارة التاسعة: إذا لم تكونوا متأكدين اطلبوا مقابلة مع الزبون. لا تستغرق في هذا الاستجواب خلال محادثة هاتفية، وتصرف انتباهك في الأهم، وهو طلب تحديد لقاء مع الزبون المحتمل. المهارة العاشرة: لا تحسموا صفقة. أفضل طريقة لحسم صفقة ما هي ألا تفكر في حسمها. لا تتخيل أنك تعرف ما يحتاجه الزبون، عوضا عن ذلك ركز انتباهك على تجميع الحقائق حتى تتمكن من تشكيل خطة هادفة مبنية على ما يطلبه الزبون. المهارة 11: بادر إلى طرح الأسئلة الشائكة. اتبعوا هذه الاستراتيجية لمعرفة رأي الزبون. أولا، قولوا أنكم غير مرتاحين أو ربما قلقين. ثانيا، انتظروا حتى يسألكم الزبون المحتمل لماذا.
فهم دائما ما يفعلون ذلك. ثالثا، اطرحوا المسألة التي تثير قلقكم باختصار. رابعا، لاحظوا رد فعل الزبون المحتمل. المهارة 12: كيف أجعل الزبائن يتصلون بي بعد ترك رسالة لهم. الاستراتيجية الأولى تضمن لك 75% من رد الاتصال. مرحبا، أنا فلان من شركة ما ورقمي كذا، إني أتصل بشأن زبون مهم جدا لنا في مجال إنتاجكم، أتطلع للحديث معكم قريبا. الاستراتيجية الثانية تضمن لكم 99% من رد الاتصال. إذا التقيت بزبون كان زميل في شركتكم قد اتصل به سابقا، واذكروا هذه المرجعية في رسالتكم. مرحبا، فلان معكم، إني أتصل بشأن فلان ممثل شركتنا الذي تكلم معكم الشهر الفائت، أرجو الاتصال بي على كذا. أمران مهمان سيحدثان نتيجة ذلك. الزبون سيحمي بجدية المندوب الذي تحدث معه، سيكشف السبب الذي أعاق التعامل بينه وبين شركتكم. المهارة 13: لا تجلب كل وسائل البيع إلى المقابلات، فذلك لن يسمح لعقد اجتماع ثاني. المهارة 14: إياكم إغراق الزبون بالمعلومات عن السلعة، يجب معرفة معلومات عن زبونكم ولا تتصرفوا تحت الضغط النفسي فتخسرونه. المهارة 15: تفادي البيع السريع. عندما يحاول رجال المبيعات التحكم بالنقاش عن طريق أسئلة محفوظة عن ظهر القلب أو عرض معلومات عن المنتج، من المضمون أن تؤدي هذه الطريقة إلى الفشل في إقناع الزبائن. المهارة 16: أتقن نموذج PEPA وتعلم فن إجراء اجتماع أولي ناجح. المقدمة present مقابلة interview. البيع المقارن parable selling أو تقديم خيارات. الاتفاق agreement. المقدمة: مرحلة التعارف الوجيزة. جمع المعلومات. نطرح سؤالا يتميز بثلاث نقاط: يركز على ما يفعله الزبون المحتمل، يركز على مجال محدد بشكل واسع قمنا به بمساعدة زبائن آخرين، يكون سهلا بحيث يمكن للزبون الإجابة عنه. ثالثا، تقديم خيار جديد للخطوة التالية. عند جمع المعلومات نقوم بعرض تمهيدي ونختم بطلب لقاء ثاني عن طريق البيع المقارن، حيث نقارن بين حالة الزبون وزبون آخر ونخبره أي في اللقاء الآخر كيف ساعدناه. رابعا، الاتفاق. إذا تم الرفض صرح بأنك توقعت العكس لتعرف المشكل. المهارة 17: كيف تدفعون الزبائن للانفتاح عليكم. قوموا بتدوين الملاحظات خلال مناقشتكم مع الزبائن لإرسال 5 إشارات. أولا، أنتم تتحكمون بالمحادثة. ثانيا، نحن جادون للغاية في معرفة ما تريدون فعله، ما تهدفون إليه. ثالثا، نحن منظمون. رابعا، نحن جديرون بالثقة. خامسا، نحن نعتبركم أشخاصا مهمين جدا. المهارة 18: حضروا أسئلتكم مسبقا. تأكدوا من التدرب على الأسئلة الأولى التي تودون طرحها خلال الاجتماع. هذا الأمر في غاية الأهمية لأنكم ستكونون في مكان غير مألوف مع أشخاص غير مألوفين. في الاجتماع الأولي هذه النقطة سوف تشكل ضغطا عليكم، وعند تعرضكم للضغوط ستتذكرون تلقائيا أكثر الأشياء والفتن بالنسبة إليكم. المهارة 19: لا تبكر في تقديم العرض. يقوم معظم رجال المبيعات بالتقديم قبل أن يكونوا جاهزين للقيام بذلك، لا تكون واحدا منهم. المهارة 20: تحقق من معلوماتك. استخدموا اقتراحا أوليا أو مخططا تمهيديا للتحقق من معلوماتكم. المهارة 21: اسأل نفسك الأسئلة الصائبة. من أجل لقاء فعال مع أي زبون محتمل يجب أن تكونوا واثقين من الإجابة عن 3 أسئلة رئيسية حول شركتكم. أولا، لماذا يشتري الناس من شركتنا؟ ثانيا، ما الذي يميزها؟ ثالثا، ما العامل الأكثر أهمية من السعر بالنسبة إلى زبائنكم؟ المهارة 22: اعرف ما تريد قبل أن تلج من الباب. لا تبالغوا في البحث بل اصرفوا بعض الوقت في جمع الوقائع المتصلة بالموضوع، ربما عن طريق الإنترنت. وحددوا ما هي الخطوة التالية التي تخططون لطبعها، وحضروا خطوة احتياطية في حال لم تنجح الأولى. المهارة 23: ابحث عن صانع القرار. تخطوا الألقاب وسلسلة الرتب في شركتكم مع زبونكم المحتمل،
والجأوا إلى الاستفسار الفعال مع زبونكم المحتمل تصلوا إلى هوية الشخص الذي لديه قدرة الفعلية لتحقيق الأمور التي تريدونها. ثم حاولوا تحديد لقاء مع زبونكم المحتمل ومع صاحب القرار الفعلي. المهارة 24. حسم البيع. لن تحتاجوا إلى حيل للحسم، بل يمكنكم ببساطة القول: هذا يبدو معقولا بالنسبة لي، ما رأيك؟ فإذا كان الإجابة بالقبول ننتقل من حسم البيع، إذا كان بالرفض نسأل حقا لما لا، لمعرفة السبب. المهارة 25. تجنبوا الوقوع في الأخطاء 10 الأكثر شيوعا. أولا، عدم تعيين موعد المقبل خلال الاجتماع الأول. ثانيا، عدم التحقق من معلوماتكم. ثالثا، عدم تصعيد عملية البيع، لا تخشوا استحضار مديركم لشركة في الاجتماع. رابعا، تجاهل التعرف على ما يميز الزبون. خامسا، عدم تخطيط مسبقا لأسبوعين قادمين. سادسا، التركيز على الجواب نعم. لا تعولوا على سماع هذه الكلمة فقط، فعليكم أن تحصلوا على الجواب لا أو لا أحيانا. السبعة، المغادرة دون طلب القيام بعمل معين، تحديد موعد لعقد الاجتماع التالي. ثامنا، محاولة حسم الصفقة وأنتم ما تزالون غير متأكدين من رأي الزبون المحتمل في خطتكم. تاسعا، عند سؤال أنفسكم الأسئلة الذكية: كماذا أفعل إذا صارت الأمور بشكل خاطئ هنا؟ عاشرا، الاعتماد أكثر من اللازم على التكنولوجيا، لكن عليكم الاستعداد للجلوس قبالة زبونكم المحتمل. في الأخير أدعو لكم مطالعة البقية المفصلة في الكتاب. نتمنى قد استفدتم من هذا الملخص، وشكرا لكم.